فاطمة أحمد عبد الغفار جبلية الفار. والله وتعبتك ويايا يا فاطمة، لهو أنت فاكرة أن الحل هو رجوعي وقعدتي وسط الأهل؟ لهو أنت فاكرة أني أهلي دلوقتي أنت وناس الجبلية؟ غلطانة يا فاطمة غلطانة. لهو أنت فاكرة أني أقدر أعيش برا السد وبرا طين النيل والصخر؟ أقدر أعيش برا الآه والله، برا الأسود والأبيض، برا الزين والشين، برا وشوش الناس من طيب لردي؟ غلطانة يا فاطمة. عمر السابق ضاع، لا فاكر له سنين ولا أشهر ولا إياه. أنا كل اللي عشته في عمري كان في الست عواه في السد. صحيح أنا شارف فيه المر، لكن للمر يا فاطمة هنا طعم غريب غير مر الجبلاية تمه. أنا هنا مولود موجود مفقود مع بعض، بهلك غاوي الهلك، وكأني ببني بيتي أنا وبيتك. صح أنا مشتاق لعيالي والبصة في وشي والقعدة على الطبلية في صحن الدار ولسيرة الأهل وحواديتي وحكاوي جبلاية الفار. لكن مش مشتاق بعد ما رجلي دلوقتي سنة لبدت في حديد البندوزر أغرسها في طين الزرع. ولو إنهم بيقولوا هنا إن المسألة سنة ولا أكتر والعمار راح تمشي، إنما أنا الأستاذ طلعت عيني خلاص. إن خلص السد حروح وياه مشروع الكهرباء أي مكان، مش حطلع منه ولو فرغوا في ضلوع رصاص. قال آجي. آجي كيف؟ هو ترك السد يا فاطمة ده بالكيف؟ أنت لسه فاكراني هنا في أسوان غريب على الحتة وضيف؟ ده أنا السد يا فاطمة، أنا السد، ولا عادش يهمني حد، وما ببص عليه ما بيملاش عيني حد. وما قالولي في النادي قوم ده نادي موظفين، صرخت في قلب أبوهم نادي مين؟ موظفين؟ إيه يعني موظفين؟ مين أنتوا علشان تقولولي قوم؟ اللي ما واحد منكم شفته في الموقع تحت، اللي ما واحد منكم داقلوا يوم في الكحت. قال ايه جايين اسوان يلعبوا بليارد؟ وبرضه اتلموا علي وطردوني، وبرضه حلفت ليجي اليوم اللي يتعدى فيه الامر، اللي بنه هو اللي يحترموه، واللي مالوش في الشغل مالوش في الراحة يا فاطمة. اه من الصح ومن الغلط الشبكين ببعض وطالعين زي السبلة والعليق من نفس الأرض. المشوار واعر وأزيني وأديني طلعان عين، ساعاتك مش من الخوف زي الفار، وساعات أشعر كن صوان ملكي وإني قادر وعني، وساعات ببكي لوحدي في الليل معرفش ساعتها ليه ببكي، لكن ما قدرش أحوش الدمع زي ما مقدرش أحوش حب الأسوان، زي ما مقدرش أحوش ضيق من أسوان. وده يا فطاني اللي مخوفني من الجاي حداكم، لطبحت بين الراحة وخلو البال والجهل وبين المعرفة والعلم اللي دخل دمي. إن سألوك إحراجي ما بيجيش ليه؟ نكرك ولا يا فاطمة الموضوع إيه؟ ليه الجبلاية ما عادش هواها يهف عليه؟ قول إحراجي بتاعكم راح، خدتوا مني مدوير ميت رياح، وإحراجي بتاع أسوان بلده في أسوان، مرته ولده في أسوان، اتربى في الأنفاق ولعب في المصغر بين الولادات في جناين الصوان. ونقالوا علي أهبل مجنون، يمكن هم الحق معاهم، لكن أنا لا، أنا هاود الحق اللي أشوفه مش حق تشوفه عيال الناس. عرقي مبدور في الصخر يا ناس، مبدور في الدفا والشمس، أقعد أرعيه؟ قول يا فاطمة قاعد يرعيه، أغلى ما عندي زارعه في جبال أسوان، شايفه بعين العمر بيكبر، شايفه بيخدر وتزهزه فيفيه، كيف أبني بيت ما تكونش فيه؟ أدلك فيه الأيام من غير عد، أذبح فيه الجهد الواعر من غير حد، وتقول أمشي
أضحك ضحكة كدابة وأطاطي وأهجر زرعي للدود يرعالي فيه. لا يا فاطمة، أنا خدام السد، ده أنا أطلق دقني وأتصوف وأعمل خلوة وأتعبت فيه. إنما وكمان علشان اللي عرفته واللي دفعته علشان أتعلمه هنا تحتيه، عرفت العشرة والخوة والكون اللي فتح لي شباك لياليه أتفرج منه عليه. أعرف كيف البني آدم قطع الطرقات، مات وحي ومات ومشى السنوات ألوفات تسحب ألوفات علشان يعرف، وعرف والوقت اللي عرفه يرميه ما تجيش. حراجي عرف السر يا فاطمة، عرف السر، عرف المعنى التاني للخير والشر، عرف المعنى التاني للحب وللبر. كشف الكشتينة وشاف الشوف، خلاه استقوى وخلاه خاف، خاف من المشوار بين البليارد وبين اللقمة الحاف، بين الكلمة وبين نفس الكلمة. حراجي شاف وما شاف خاف، حراجي لو لف الدنيا والآخرة وطاف لم كان اتعلم ولا شاف زي ما شاف. وما شاف السكة وقع في الحزن، ورق وقع منه في الشتاء وتعرى المسامير البرد وزعق الريح. وحراجي ما يعرف إن كان باللي عرفه مليح ولا كان بدري مليح. الجهل مريح يا فاطمة، الجهل مريح، عدم العلم مليح يا أم ولادي يا إنسانة زي الناس، عدم العلم مليح، عدم العلم عيون تنعس في الليل، ضحكة من القلب، من القلب صحيح. عدم المعرفة بيخلي الرجال عيال يضحكوا ويبكوا دايما للدنيا طعم جديد. لكن العلم يا فاطمة بيلبسنا نادور ويحطنا في النور، نوعى لكل الحاجة مرة واحدة ونعرف مهما تمشي فيها ما يقابلنا شي جديد. تقعد ضحكة والقلب ما يفرحش، لا ظلة ولا شمس لما يكون الكون كله مش مفهوم، الخير والشر، الإيد الممدودة دعه والإيد الممدودة الدار الحر، والإيد الممدودة تولع لندة والإيد الممدودة ضر. يصبح للدنيا طعم وحي، ما عرف ماسخ عادم ولا أحسن طعم، لكن يا فاطمة طعم حزين، حزنه ما يتغيرش زي غنى الطين. يتحبس الإنسان في العلم وحيد خالي، حياته فاضية فاضية زي المساجين. الدنيا علم والعلم أوحش ما في راسه إنه ما يعرفش إيه طعم حلاوة الحلم. العلم يحقق الأحلام لأنه ما بيحبش يبقى فيه في الدنيا حلم. وأنا متقدر لي أعرف يا مرتي وأشوف وأدوك خوف الإنسان لما تبقى الدنيا مربوطة في رقبته، مسؤول منه الكون ترجع له حلاوته وتضيع منه مرارته في زمن لم عدنا بنقبض من الكون إلا مرارته. وأديني زي الصحن الصيني المشقوق، حلو لكن حزين، لا بغني ولا بحلم بيكم وبفكر فيكم من ضمن التنين. بعد ما ايدي لمست سكك الحق وسكك صاحب الحق وسكك المحجوب وحسبت الدنيا بنفسي انا الغلبان، بحسب مزانقها ومخابيها وكل ما فيها ويصعب على قلب الانسان. كيف جه متفنط على الارض حوان، كيف اصبح، كيف امسى لحوان ولا جان، امتى حكم الانسان الدنيا وامتى الدنيا قدرت على حكم الانسان. ناس تبقى شجرة وناس تبقى مصابيح اقوى من الريح، وناس تبقى ديدان، ناس بتحارب ناس، ناس بتموت ناس، ناس بتحارب ناس مش عارفة بتموت ليه، وناس بتموت حية علشان ما بترضاش تموت يا فاطمة لاجل تعيش، وناس بتموت قبل ما تعرف الدنيا دي ايه والحرب دي ايه. ناس محبوسة في سجون
وناس محبوسة في بطون وناس علشان عيايلهم بس يقتلوا ملايين من عيايل الناس. ناس تمشي طول العمر شايلة على كتوفها هوادج فيها ناس من أتقل ناس، ناس من نوع اللي ما يضحكش، تصرخي مهما تصرخي ما بيسمعش، وإن يسمع ما بيستعناش. يبني الإنسان الحاجة ولما تكبر يهرب عنها ويخاف منها ويوهم نفسه إنه ما عملهاش، يحكموا بيها اللي ما عملهاش، يهدوا بالشي اللي بناه، وده يمشي وده رجله لسه واقفة ما نقلهاش، ولا ده يموت ولا ده العايش عاش. أمر غريب ويجازي السد العالي يا ناس، علمني الدنيا لكن سابني على الباب محتاس، لا معارف أدخل فيها ولا عارف أطلع منها، وكيف تعرف تنجى القضبان من عجل القشاش. حقعد ونمشي السد حسير وياه، كهربا طرقات راح أسير وياه، حعرف وأحزن لازم أحزن، يمكن حزني يوصلني الحاجة ويرسيني ببر. وإن سألوك حراجي يقول حراجي خلاص بقي خدام، يقولولك خدام حدا مين قولي مش حدا حد، حدا السد العالي. وقولي العيد ما هو غصب عنك يا ولادي حتكتب لحراجي جواب واتنين، أصله يا فاطمة حيروح على فين مساكين اللي جايين، مضطرين يعرفوا مننا إحنا سر الدنيا وسر النجم في لياليها المجني. وكفاية عليك انت جوابه، وبقعرف ما جرى لحراجي من خطبات العيد. ادي جهدك لولادك وولادي، وازرع كرمك خضرة واسقي النخلات، وتعلمي زي الدنيا مش من السد انما من كرمك، كرم النخل اللي قام تاني صاحي للدنيا بعد ما مات. بص في موضوع البير والبكرة والملوخية والكمون والقول والروح والجي، وموضوع الكرم ده كيف قام حي، حتشوفي زي يا فاطمة الدنيا، الدنيا دايما ممكن تتشاف. وعشان تتعلمي كيف لما الروح تعرف القلب يخاف. أما موضوعي بالتفصيل فده قدامك عمر طويل علشان تدركي أمري، ابقي عارفي كل القصة في جوابات العيد. دلوقت تعبت ونفسي أنام لي نص نهار علشان أصحى فايق تاني وأعرف أقابل الدنيا من غير ما حد يصحيني ولا يقل مزاجي. زوجك نص حريتي.